donc on a كنسجل دابا la séance. OK. Donc les symboles qu'on peut faire في expression régulière. On a le symbole ديال chapeau كيقصد به دابا كنستعملوه باش نقصدوا le début de la chaîne. اللي عنده ثاني واحد الاستعمال اخر هنايا باش كنفيو واحد لا ليست ici. نرجع دونك سا غالبا الا بغينا نفيريفيو اسكو زون دو تكست كوريسبون بواحد الشكل راني نبداو بشابو تي ديبي دو لا شين اي دولار لا فان دو لا شين. الا ما درناش شابو دولار صافي دير كنشيرشيو دون تو لو توت لا شين كامله يعني ولا يعني كنشيرشيو واحد المورسو كي كوريسبون. المهم نجمه صافي دير صفر او بزاف ديال المرات ان فوا بلس كتعني ان ان فوا بوان دانتروغاسيون كتعني زيرو ان فوا. لمن لا ليست او لي كاركتير اللي كيجيو قبل كنذكروا مثلا صفر تسعود شحال مره غتعاود صفر تسعود عاد ارقام من صفر تسعود واش لا صفر مره جوسكا ان فوا بليزيور يعني او لا اون ا بليزيور او بيان زيرو ا ان. الا درنا غير نقطه اي كاركتير مقبول سوف لو روتور شاريو. لو روتور شاريو ماشي هو روتور على لين سي لو روتور في نفس لا لين كيكون سي اونتي سلاش ار الرمز ديالو اونتي سلاش ار كترجع للاول ديال السطر يعني انت كتكون في الاخر وترجع للاول. المهم هذا بوان كتعني اي حرف غير هذا الرمز هذا اونتي سلاش ار. بالنسبه للغوتور على لين حتى هو حرف اونتي سلاش ان طابيلاسيون اونتي سلاش تي حرف كيتعتبر حرف. اوكي او هذا الرمز سافو دير او دونك الا لقينا هذا في الموديل ايسي سافو دير او يعني عندي اختيار تكون هذه ولا هذه ولا الاخرى. ماتنون ملي نبغي نحدد لي ليست دونك لي بارونتيز بعدا لي بارونتيز الا درنا مثلا شي حرف في وسطهم يعني غادي تسجل في ليكسبرسيون ريغولير يعني بحال غادي تروتورنيه ملي نكونوا نديرو ماتش مثلا في شان كاركتير غادي تسجل وغادي تستوكا في الطابلو. كاين لي سا ابا هاد لي زاكولاد وسطهم عدد سافو دير ان فوا. لي زاكولاد وسطهم عدد فيرغول يعني اكبر او يساوي ان على الاقل ان. لي زاكولاد entre n m ça veut dire de n à m fois. هادو بحال هاد étoile et plus ici donc هنا كنحددوا العدد. entre les crochets كنحددوا les éléments de la liste. ça c'est une liste مثلا la liste فيها x y z حرف x حرف y حرف z. on peut faire a b c d e f 0 1 2 jusqu'à 9 donc c'est la liste هذه اللي كنحددوا شنو هما اللي غادي يتربيتو. إلا بغينا tous les caractères minuscules c'est A tiré Z وإلا بغينا majuscule A majuscule ناقص tiré Z majuscule tous les caractères غادي يتانكليو. كذلك هذه اونتر كروشي إلا درنا شابو في الداخل ماشي كيما الشابو اللي في الأول ديال لاشين كتعتبر بأنه ليليمون ني طون با دو لا ليست كنشيرشيو شي حرف اللي ماشي في هاد لا ليست. مثال هذه entre crochet chapeau à Z l'élément اللي هو ماشي من A jusqu'à Z يعني يا اما ماجيسكول يا اما رقم. اي كاين عندنا اختصارات ici بحال هذه اونتي سلاش بي ça veut dire النهايه ديال الكلمه كتكون فيها اسباس او لا اونتي سلاش بي ماجيسكول ce n'est pas une frontière de nom. لكن avant que j'avance كاين هادو اختصارات بزاف نرجعوا شويه للور هنايا ونمشيو نشوفوا de quoi je parle. دونك في هذا البي دي اف عندكم امثله هنا هما عندنا واحد الامثله دونك هنا سيتي اون اكسبرسيون ريغوليير هذه بوان لا فونكسيون تيست. لا فونكسيون تيست كتستي اسكو سيت شين كاين فيها هاد الليست ولا كوريسبون ا سيت ليست. مي جو في باسي للفيزيوال كود باش نشوفوا انصامبل نذكروا بالكود ديال ليكسبرسيون ريغوليير. Donc on va donc cette page. Non, on va ouvrir un file.
Donc, par exemple, ici, je fais script. Ok, c'est script. Donc, dans les expressions régulières, je peux les déclarer de cette façon globale ici. Il y a les listes, les modèles. Ou bien, new reg exp. Au début, la chaîne Lula, c'est le modèle. Et ici, recherche globale ou qui prend en compte les majuscules ou bien non. إلا درتي إي هنايا مثلا إي بوحدة ما غاديش يفرق ما بين majuscule et minuscule. Mais je vais faire juste global. On prend d'abord les exemples simples, puis on verra. Alors là, par exemple, je vais mettre chapeau, le bidet de la chaîne, et je fais entre les crochets, par exemple, de A jusqu'à Z. De A jusqu'à Z, ça veut dire tout l'alphabet là. A, B, C, D, E, F jusqu'à Z. Mais je vais juste faire A, B, et C. هنا اختاريت ثلاثة الحروف. Et si je fais étoile, ça veut dire 0 ou plusieurs caractères de la liste ABC. كمثال هنايا مثلا les chaînes qui sont valides C A A A ou B B B par exemple 3B ou bien A B C ou bien A C C ou bien pardon d'accord ou bien C A B الترتيب ماشي مهم المهم يكون من هاد لا ليست تعاود plusieurs fois كذلك حرف بحال C C B B A donc ok. دونك ici إلا ما كانش في هاد لا ليست مثلا من هاد الحروف ولا غير واحد كي نو كوريسبون با باسكو هنا اون فا سبيسيفي انه من البداية حتى النهاية النهاية سافو دير دولار ici غادي يكون فيه غير دي ا بي سي اي دولار باردون دي كاركتر ا بي سي زيرو بليزيور فوا دونك إلا كان فيه مثلا حرف دي او اف ولا شي رقم ولا ماجيسكول ça correspondra pas. Alors là, il faut une chaîne de caractères. Une chaîne de caractères ici, on teste est-ce qu'elle est valable ou bien non. Comment? On fait rg.test cette chaîne sèche. Donc si tourner il رجع true, si B il خرجت لنا B true, ça veut dire que cette chaîne correspond à ce modèle. Et si B retourné est fausse, ça veut dire que cette chaîne ne correspond pas. Est-ce que c'est OK? Oui. On va ما ندخلوش في HTML نديرو دي زافيشاج مثلا لا شين ديالي j'affiche CCH et j'affiche valide not valide selon le modèle si if B égale true else هنا قلنا إلا كان B donc هنا نقولو la chaîne est valide selon هذا الموديل la chaîne est not valide الحالة ديال B égale fausse non valide. Ok? Donc l'exemple ici, puisque j'ai utilisé juste des A et B et C, il est valide. Est-ce que c'est ok? Ok, monsieur. D'accord. Donc j'exécute ici, open folder.
Vous arrivez à voir donc l'écran? Oui. Ouais, c'était bien. نديرو واحد الغوتور على نيسي. Voilà. Donc la chaîne A, B, B, C, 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 A, elle est valide selon ce modèle. واضحة علاش valide ولا؟ باسكو كنقول لا خصها تبدا بهاد لا ليست وتسالي بها. اي عندي هنا ايطوال، عندي الامكانية ديال زيرو. Ça veut dire même ما كانش عندي A, B, C sera valide. D'accord? Est-ce que c'est OK parce que عندي الحالة ديال صفر مرة. Et maintenant, je vais mettre une chaîne qui n'est pas valide. مثلا من غير الحروف A, B, C أنا نمشي ندير D, D, F, F, Z, Z, Z. هادو ما كاينينش في الليست غتكون. Donc هنا من غيتيستي l'expression et tester la chaîne, il va retourner bien sûr fausse. Et il va afficher la chaîne, elle est non valide. Et elle est non valide. Est-ce que c'est OK? Ok. D'accord. Donc, si je reviens vers mon exemple PDF, donc هنا chapeau دولار هادي نجمع فين كنستعملوها وهاد لي كروشي كنديرو فيهم لا ليست. Maintenant, si je mets plus ici مثلا بلاصة étoile, plus ça veut dire au moins un caractère. Donc ما غاديش يقبل la chaîne vide. Donc il est non valide selon parce que le modèle تبدل. Donc le modèle ولا plus plus. D'accord? Donc au moins هادي plus au moins واحد من هاد لا بي سي خصو يكون. Sinon c'est pas valide. Donc مثلا ندير حرف B من هذاك الليست OK. Et elle est valide selon ce modèle. Est-ce que c'est OK? Ok. D'accord. En fait, l'exemple ici, si je change ici vers les accolades, alors les accolades هنا كنحددو شحال بغيتي من عدد. مثلا بغيتي حرف من A B C من حرف واحد من هذيك الليست حتى لثلاثة حروف. دونك هنا ما يمكننيش نزيد أكثر من ثلاثة، ماشي بحال في الحالة ديال الأتوال. دونك هنا نقدر نقول A صافي هنا صافي برك. إلا زدتي بي ايرور، زدنا ولا كيليميتينا في لو نومبر. مينيموم على الأقل حرف، يعني متقدرش تخليها خاوية. واضحة؟ مثلا درنا A et B, cette chaîne sera non valide. Non valide. Bien sûr, selon ce modèle, غنحيد أنا هادي. كل مرة on va modifier le modèle. Selon le modèle aussi. OK? Donc elle est non valide. Pourquoi elle est non valide? C'est juste parce que حددنا من حرف حتى لثلاثة. Par contre, si j'enlève حرف واحد, donc هنا valide. Il y a juste 3 caractères. Elle est valide. Est-ce que c'est OK? Ok. Et je peux donc هذا الموديل نقدر نديبليكي، نقدر نجي هنا ونزيد. دونك في هذه الحالة مثلا واحد الحرف غادي يكون مينيموم من A B C جوسكا 3 وعاوتاني واحد الحرف مينيموم 3. أنا المينيموم خصو يكون عندي هنا جوج حروف باسكو عندك ان هنا وعندك ان هنا. اوكي. ولا نبدل لا ليست مثلا ندير جي او اف. فوالا هذا حرف جي حرف او اف. اذا باش تكون لا شين فاليد هنا اسكيل فو او موان حرف من هنا مثلا حرف ا.
و au moins حرف من هنا AF. هذا هو المينيموم qui va donner une chaîne valide. AF, elle est valide. Sinon, si غير AAA مثلا, il est non valide. حيت زدنا واحد, كملنا لو موديل لو سوي. اوكي. les accolades. Il a donné juste 3 virgules. Que dit le document? Ça veut dire au moins une fois. بمعنى au moins 3 fois ABC. Maintenant, بالنسبة للحروف ABC, إلا كانوا متابعين alphabétiquement, تقدر دير A jusqu'à C comme ça. مثلا إلا بغيتي دير A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Au lieu de faire tout ça, je suis juste A-P. كذلك إلا بغيتي حتى ل Z, il suffit de faire juste A-Z. Est-ce que c'est OK? Pour ce modèle, de A jusqu'à Z, حرف من A ل Z minuscule, من 3 المرات للفوق. إذا هنا minimum أي حرف بغيتي من A jusqu'à Z, ولكن minimum 3 الحروف. D'accord? Donc si je fais W مثلا ZU, غادي يكون OK. Il est valide. كاين قصد حرف non valide. D'accord? Et si je mets liste رجعوها majuscule, هنا هذا يكون non valide هنا parce que هذا c'est pas majuscule. Oui, c'est ça. Non valide. Non valide. On va dire majuscule seulement et minimum 3 caractères. Minimum 3 caractères, oui, j'ai oublié. Je me دايزاش علاش خاطر جوج هنا انا داير من 3 للفوق دونك سي المينيموم 3 كاركتر. هذه معناتها اكبر يساوي 3 المرات. سي اوكي دونك. Est-ce que c'est ok? Ok. Donc, je vous partage le بالنسبة لديك code. Je vous laisse tester vous-même. وكاين اللي كاين في الجروب 201 مريم فكاهي ما كتشوفش لا غينيون كاينش اللي بارطاجي ليها اللين بارطاجي لها اللين اللي في الواتساب سيو كان نشوف واش ممكن نبارطاجي من هنا.
Ok, s'il vous plaît. Je reviens vers vous. Donc, il y a des gens qui ont dans le groupe demandent le lien. Oui. Est-ce que c'est ok donc? Oui, monsieur. D'accord, ok. Donc, une expression régulière, ça peut se déclarer comme ça. Bien ça, comme ça, vous mettez A-Z global, nombre de fois, donc on donne c'est la même chose. نفس le travail. Ok? Ah, c'est un chapeau, non? Et là, maintenant, le chapeau, s'il vous plaît, ça veut dire qu'on cherche dans la chaîne. C'est pas la même chose. Mais واخا ما تبداش بداك الحرف لكن غير لقى هذاك لو موتيف داخل va prendre en compte. Ok. Un autre exemple ici, donc un chapeau dollar, je mets زائد 1 une fois. علامة donc point d'interrogation. Donc نكتفي نخليو هذاك الشكل اللي كان قبيله. Donc si je fais point d'interrogation ici اللي كيحدد لنا العدد ديال المرات. Donc كاينه نجمه 0 plusieurs 1 plusieurs كاين تحدد انت الرقم من الى شحال بغيتي من حرف من جوج للفوق باغ اكزومبل وكاين حق اكزاكتومون انت درتي جوج ايسي ça veut dire جوج حروف فقط بحال هادي دونك كتكون نون فاليد باسكو كاين ثلاثه ديال الحروف هي نون فاليد خصنا نقصو واحد الحرف دابا فاليد d'accord et bien sûr من هاد لا ليست. Donc maintenant, si je mets juste point d'interrogation, comme ça, 0 ou une fois. يعني يا اما يكون حرف من هذه الليست او لا مره ممنوع جوج ولا ثلاثه. دونك دبليو زاد جوج حروف بزاف دونك غادي يقول لك نو فاليد ici. Et pour corriger الاشكال مثلا ندير حرف واحد زاد فوالا il est valide. أستاذ راه ما كنسمع والو. Allô?
تسمعوني دابا؟ أستاذ وي دابا واو سي وي. دابا كنسمعوك مزيان اليز. إلا كان ديزاكتيفي الميكرو يمكن فاش خرجت ودخلت من ديبارطاجيت ليكرون. اوكي سي اوكي وي مسيو. داكور. وي دونك جو مسيو. ريبيت فين كنت. دونك جو بارلي بان لا ليست ممكن تكون مثلا ا جوسكا زد باختصار كوم سا، تقدر تكون ا ماجيسكول جوسكا زد ماجيسكول، كمان ممكن يكون 0 ل 9. هادو غير بالنسبه لي ليست اللي مرتبين. ما بغيتيش الترتيب قلنا تقدر دير الاعداد كامله. اوكي هنا 0 1 سافو دير تريبيتا 0 مره او واحد، وهذه هي نيت هذا الرمز علامه استفهام بحالها بحال. حتى هنا قلت ان سي اش فيها جوج مقبوله باسكو هذه معناتها 0 1. تزيد شي عدد هنا ولا اوتر سي ايرور. داكوغ دونك 212 ني با فاليد باسكو كاين ثلاثه المرات ثلاثه الاعداد من هاد لا ليست، وحنا قلنا غير 0 1. هذه راه علامه الاستفهام هي 0 1، هي اللي عندكم في البي دي اف ايسي. هي هي 0 او اون فوا. اسكو سي اوكي؟ وي. لاشين كاركتير تقدر تجيكم من شي زون دو تكست ابري، تجيبها من مثلا تكون داير شي جيت اليمون باي اي دي تي ان بوان فاليو. حنا دابا اون في دي شين ديريكتومون، ولكن ممكن لاشين تكون كاتبينها في زون دو تكست. اوكي دونك ملي يكونوا الارقام التابعين ما كاينلاش تقول 0 1 جوسكا 9، تبو فيغ جوست 0 9. وإلا كانوا الارقام ما متابعينش او لا كاينين غير ثلاثه، مثلا تقول 8 7 بحال هكا، راه معناتها رقم من 7 ل 8 صفر مرة أو مرة واحدة. ومثلا نديرو مثال هنا، مثلا إلا درنا مثال آخر هنا جوج، هنا معنا جوج أرقام من 7 ل 8، هادي نو كوريسبون با. دونك لي كوريسبون مثلا يقول 77 78 79. داكوغ 9 7. D'accord? Et donc, la chaîne, elle est valide selon ce modèle. Est-ce que c'est OK? Oui? D'accord. Donc, chapeau le début de la chaîne, dollar la fin de la chaîne, étoile ça veut dire 0 une fois, plus. ولكن ديما شنو سابق قبل؟ شنو سابق هذا الرموز؟ point. هنا ça veut dire caractère، أي caractère مقبول sauf هذاك le anti-slash r. Anti-slash r je parle de ça. Donc إذا درنا مثلا بوان كوم سا، ممكن دير الأقواس. دونك الأقواس عندهم واحد الدور أنه جوست بحال هاد القيمة اللي غتكون ما بين الأقواس تسجل بحال ملي نبغيو نريكيبيريو بلا فونكسيون ماتش إلا عقلتو على ماتش. المهم سي جو في بوان إيسي أولا ندير غير بوان كوم سا، أي حرف مقبول بالنسبة لكم، ونجي نزيد هنا 0 9 3 fois point. Donc هذه c'est quoi? Ça veut dire أي caractère ici، donc يقدر يكون رقم، يقدر يكون ماجيسكول، يقدر يكون مينيسكول، ولا لي كاركتير سبيسيو أروباس. دونك الرموز اللي كاين في الكلافي دير ثلاثة الأرقام متتابعين مباشرة وأي حرف مقبول هنا. اوكي d'accord. Donc par exemple ici إلا بغينا نكوريسبوندر لهاد لاشين مثلا ندير حرف إيكغيك، ندير ثلاثة الأرقام 5 4 6، 5 كاين منا 4 منا، ونزيد مثلا حرف بي. دونك il correspond à هاد الموديل، il est valide selon ce modèle. il est valide علاش؟ لحقاش قلنا أي حرف مقبول هنا أي حرف مقبول هنا ويكون ثلاثة الأرقام ما بيناتهم. اسكو سي اوكي؟
Oui, oui, monsieur. Oui, oui, monsieur. فواش لي زوت nous entendent même. دونك لاحظ معايا دابا الا حيدت هذا البوان باسكو هادي معناتها على الاقل خصو يكون مذكور. هيا شوف حيدت واحد البوان، حيدت حرف باردون، هي الي نون فالي. هنا ضروري غيقول لك خصك تزيد واحد شي حرف هنايا باسكو داير بوان. بيان سور الا زدتي بوان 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 كوم سا هنا ثلاثه الحروف كيف ما كانوا خصهم يكونوا، عاد دير الرقم عاد حرف. دونك هنا مثلا تقول ا بي سي، عاد الرقم ثلاثه الارقام، عاد تزيد لينا واحد الحرف يو كوم سا اي اكtualiser et les valider. D'accord? Oui. Le symbole ou. Le symbole ou فين نقدروا نستعملوه؟ ملي يكون عندك موديل تبغي تقول هذا الشكل ولا هذا الشكل ولا هذا الحرف ولا هذا الحرف. دونك مثلا هنا جو بو فيغ او باغ اكزومبل جو فو اون شين اللي فيها مثلا يما ار يما اف ار عرب فرونسي او انجلي. داكوغ. اي سولا إلا ما قلتيش عدد المرات، مثلا ما قلتي لا بلوس لا موان، هاد بلوس تعود على هادشي اللي كاين في هاد الأقواس. إلا ما درتي لا بلوس لا ايطوال لا والو، سافودير على الأقل مرة واحدة كاينة، يعني راه تذكر مرة واحدة. دونك هنا دونك لا شين ني با فاليد، مازال ما درنا فيها والو. دونك باغ اكزومبل إلا درت اف ار هي لي فاليد. مشيت درت شي حاجة أخرى مثلا من غير هاد الثلاثة اللي درنا فيهم أو، مثلا جو في سي اش ولا جو في اف باغ اكزومبل، نو فاليد. نصحح باغ اكزومبل ندير أغاب مثلا ار إلي فاليد. اسكو سي اوكي؟ Maintenant, si je fais, bon, il a donné plus, c'est la même chose, من 1 jusqu'à plusieurs. Il a donné plus, ça veut dire تقدر تعاود مرة أو بزاف واحد من هذا. دونك تقدر دير ار اف ار تعاودها هي اف ار ان جي اف ار اي انسي دو سويت، باسكو محددش لك شحال من مرة تقدر دير. دونك لي فالي. إلا دخل شي كاركتير اللي ما داخلش لينا مثلا في هاد الشي، مثلا هنا ار اف ار، مثلا نجي هنا ندير جي اش، هذه اخترقت القانون جي اش لي نون فاليد. اوكي. À la place de plus, par exemple, si vous mettez 2 exactement, donc هنا au moins يكونوا جوج، مثلا تقول اف ار ار ولا ار اف ار. داكوغ. المهم هنا من يكون او يجمع لي بزاف لي موديل. داكوغ. جو الي بلو لوان، بلاصة مثلا كلمة ممكن نديرو ليستا. داكوغ كوم سا جو في مثلا 2. Que veut dire ça maintenant؟ دابا اختلفت شوية الأمور هنا، يعني يا إما دير جوج أرقام من 0 ل 9 أو اف ار أو ان جي وتبقى تعاودها على الأقل 2 فوا. كيل سون لي بوسيبيتي ميلتيبل، غير عدد محدود من البوسيبيتي. هنا مثلا تقول واحد 15 على قبال هادي، تقول اف ار شحال من مرة؟ اتونسيون هنا غير جوج مرات، ممنوع باش نزيد كتر من هاد الليستة اللي ما بين قوسين، يعني واحد من هنا واحد من هنا صافي بركة فاليد. تمشي تزيد كلكو شوز اخر، مثلا تزيد ان جي الى نون فاليد. توجور خصك تشوف هاد الرمز هذا جوج على من داير، يعني على هاد الي اونتوري دو كوا لا ليست هنا. اسكو سي اوكي؟ وي. كنسمعك أستاذ. Vous m'entendez bien? D'accord.
Donc ça c'est pour ou, quand je fais plusieurs éléments entre ou. يقدر يكون اي حاجه، تقدر تكون ازاد، يقدر يكونوا كلمات محدده حروف اكزاكت. داكور، دونك هنا ديجا هضرنا على هادي الاقواس ممكن نديرو فيهم دي زيليمون، وممكن هاد الاقواس كذلك يسجلوا لنا هاد الفالور، يعني مثلا هاد الاقواس غادي يقدر يسجلوا لنا لي فالور ريكيبيري. الا درنا اونتر لي زاكولاد ان ça veut dire ان فوا ان فيرغول على الاقل ان ام اونتر ان ام اكس ايغريك واحد من هاد اكس ايغريك ا زاد واحد من ا جوسكا زاد. جات هاد الشابو ديالنا غادي نهضروا عليها دابا. D'accord, attendez, une personne qui demande d'être ajoutée ici. Que revenons vers donc non, il y a le chapeau. Donc je vais simplifier ça. Donc si je mets une chaîne comme ça qui ما بغيناش تبدا مثلا بشي حاجه ولا ما تكونش فيها شي حاجه، مثلا درنا ا جوسكا زد بلس ما معناه ما يكونش فيه حرف مينيسكول ا زد ان بليزيور فوا. دونك هنا شنو اللي بقى ليا؟ دونك ممنوع تبدا ماشي ممنوع تبدا، ممنوع تستعملهم بحال هكا، سي ايرور نون فاليد. دونك شنو بقى لينا؟ بقى لينا الارقام، يعني مثلا تقول 0 1 2 غادي يقول لك فاليد، هذه صحيح فاليد ما دخلش، يعني حيت درنا النفي، هذه الشابو اللي دخل، ما كنهضرش على هذا الاولاني اللي هنا برا. كذلك الحروف ماجيسكول يدوزو داكور، هادو يعطونا فاليد هي فاليد. اسكو سي اوكي؟ بالنسبه لهذا الشابو داخل الكروشي سافو دير ليس من هاد لا ليست. اسكو سي اوكي؟ وكنذكر بان ا زد راه اتونسيون هي ا بي سي دي جوسكا زد. D'accord? Maintenant, frontière de mots. Anti-slash B, donc les mots. شنو هما les mots؟ مثلا في هذا التكست هذه سي ان مو، هذا كاين هنا اسباس، يعني والاسباس الرمز ديالو في لي زيكسبرسيون ريغولير هو انتي سلاش اس. جو بونس راه يكون هنا هو سيباراتور دو مو. داكور؟ تاع هادو هاد الرموز دابا نهضروا على لي انتي سلاش، نهضروا على هادو دابا الاختصارات. الا قلتي اونتي سلاش دي ليكسبرسيون هي 09. مثلا هنا الا جيتي ودرتي اونتي سلاش دي غتلاحظوها كيلكو فوا كيكونوا اختصارات، هي بلاص ما يكتب 09 اونتي سلاش دي هذه كامله وعليها بلس، ها هي كامل بحال اللي كتبها دي 09. وإلا دار اونتي سلاش دي ماجيسكول، يعني قلب ماجيسكول هذاك الحرف اونتي سلاش دي، كيقصد به انه ماشي رقم، يعني كاين فيه كومسا وكيمشي هكا لو موديل. يعني اذا كان مينيسكول سافو دير اون ليست، ملي كدير ماجيسكول يعني الليست لانفيرس. مثال اخر في هذه القضيه، مثلا اونتي سلاش دبليو مينيسكول شنو هي؟ هي هذه الليست، هي ا تيري زد، هذا الالفابيتيك اي حرف، يعني ا زد ا زد 09 حتى تيري دو يدخل. ولكن الا درتي دبليو ماجيسكول النفي ديال هذه، يعني ماشي من هذه من هذه الحروف، يعني ما غاديش يكونوا من الحروف ارقام ديال الالفابي ياطر. اونتي سلاش ان الا درتيها في التكست يعني كتقلب واش كاينه شي غوتور على لين وسط شان. اونتي سلاش اس هو اسباس هو سيباراتور دو مو، العكس ديال هذه اونتي سلاش اس ماشي سيباراتور دو مو، انفيرس. اونتي سلاش تي مينيسكول سي تابيلاسيون. اسكو سي اوكي؟
Donc il faut tester une à une. ما كاينش غير هذا الشيء راه غير le minimum pour les expressions. Il y a d'autres possibilités de faire les expressions. المهم هادو اختصارات. أنا كنفضل في الأول تستعملوا les AZ 09 A majuscule jusqu'à Z majuscule et هادو le séparateur de mots slash N ou T ولا هادي au lieu d'utiliser هاد الرموز اختصار حتى من بعد هادو vous pouvez les utiliser. شوفوا معنا هاد l'exemple s'il vous plaît. Est-ce que vous suivez? Est-ce que vous suivez? Oui, monsieur. داكور. هنا في هذا المثال غادي كما قلت لكم في الاول دوك الدولار والشابو باردون الشابو اي دولار كنستعملهم في البدايه والنهايه. نشوفوا الامثله الا خدمنا بهم الصوم. مثلا الا درنا دوكيمون بوان رايت هذه تقدر ديرها بفاريابل عاد دير بوان تيست. هنا الشابو الدولار وحيدين يعني هنا شنو كنقلبوا غير واش كاينه ال داخل. هي عطاك هنا ال عطاتنا ترو. اوكي ندخلو الشابو يعني خصو شنو يبدا بال. انا ما باديش هلا ما باديش بال. ثاني هنا شابو بوتي اش هلا باديه بغون اش دونك ايرور ne correspond pas au modèle. يعني فهاد بحال هاد دي كوتي كنشوفو غير الكوتي البدايه ما كنشوفوش يعني شنو كاين من بعد. عندي ثاني هادي نيو ار او جي اكس بي درتي شابو اش فقط الحرف. يعني الا كتبتي غير حرف نيشان بحال هكا مثلا جينا هنا الا جينا ودرنا جوست حرف ما درتيش لا ليست لا والو بحال هكا يعني لاشين الوحيده اللي عندك هنا اللي خصها تكون صحيحه هي تكتب اش. داكوغ الباقي ما كيهتمش به يعني شنو جاي. Voilà, il est valide. Encore valide. لاحظتوا الشرط الوحيد هو انها تبدا بحرف اش. ولكن اذا درنا دولار على هذه مثال يعني دولار هنا خصك تكتب غير اش وحده. دابا ترجع هذه نو فاليد. Les 12 هنا سي جوست اوكي.
السلام عليكم. لو كان مشى الضوء واحد شويه وعليكم السلام أستاذ. هاد داك التسجيلات اللي درنا ما عرفوش بقاو. دونك كابتور écran. D'accord. Donc on parlait des expressions régulières. كنا نهضروا على هذا l'exemple ici. D'accord. نعم. les valeurs اللي عندكم هنا true false هما هاد النتائج ديال هاد التيست. هادو كلهم نقدروا نديرهم في دي new REG d'accord. بحال هاد المثال نجي نحط هاد الموديل ici هذا الشكل هذا. واش متبعين معايا جميعا؟ وي s'il vous plaît. متبعين معاك؟ وي ميسيو. داكور. دونك كنت صيفط لكم واحد البي دي اف دابا قبل ما نبدا. وي مسكين. هو ديال هذا اللي عندي، هذا اللي حداكم دابا هو هذا اللي بادي باكسبريسيون. عندنا هاد ليكزومبل غادي ديروه دابا، عندكم واحد 15 مينوت تخدموا هاد الشيء وثاني الكود اللي درت انا، ولكن نقدر اونصومبل دابا تنسالي هذا اونصومبل. دونك شنو قلنا؟ الا درتي شابو اش خصو يبدا اش مينيسكول. اي لاحظ هنا الا زدتي سلاش اي شنو كتلعب الدور اي هنايا؟ دونك الجي هي جلوبال، ولكن درنا زدنا اي يعني يقول له ما تفرقش ما بين الماجيسكول مينيسكول. دونك الا درنا شابو يبدا باش، اذا هنا واخا دير اش ماجيسكول ماشي مشكل يعطى ترو. بار كونتر هنا قلنا ليه اش، ولكن ما قلنا ليش ما تفرقش ما بين الماجيسكول مينيسكول، قال فوس باسكو هذه بانت لي بانها ماجيسكول. اسكو سي اوكي؟ دونك الدور ديال هذا الاي في الاخير وهي اللي كاينه هنا، هذه بحال هنا دير اي قلت درتي اي هنا يقبل لك الاش، يقبل لك الاش ماجيسكول باسكو قلتي ليه
insensitif, c'est-à-dire n'est pas sensible à la casse, غير حساس الماجيسكول minuscule. Est-ce que c'est OK? OK. دونك نشوفوا المثال الموالي. شنو هذه؟ لاشين خصها تبدا ب اش ماجيسكول، هادو مكتوبين ديريكت يعني ما كيخدمش لي ليست. هنا في هاد الامثله الاخيره اللي كاين لي ليست، يعني خصو يبدا ب اش او ال، اي هادي باديه ب اش او ال بوان. شنو معناتها؟ اي حرف مقبول، هي كاين ال مقبول ماشي مشكل، من بعدو او، بان سي ترو صحيح هذا. اوكي. مثال اخر اش او ال بلس او. هنا كاين واحد المشكل، هاد البلس ما حددناش فين، يعني لمن على من غتطبق، يعني بيسكو ما كاين لا اقواس قبلها ولا لي كروشي، دونك غتطبق جوست على الحرف ال. دونك اش او ال يتعاود ماشي مشكل، ال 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 اي او. دونك سي فري هذه مزيانه بالنسبه لهذا الموديل، سي ترو. ان اوت اكزومبل شابو اش او بلس ال ال او. دونك شنو عندي هنا؟ اش او بلس، البلس كتعود على يعني هو او بلس سافو دير من واحد لبليزيور، يعني هنايا نيت كاينه غير او وحده وكاين ال او من بعدها مزيان. المهم كاينه غير او وحده داخله مع هاد. لو كانت نجمه هنا ايرور باسكو لا، الا كانت نجمه شنو؟ لا دايزه ديجا، كانت نجمه حتى هي دايزه. اسكو سي اوكي؟ الا كانت نجمه يقدر ما يديرش او، يدير اش ال ال او سيبريميها. حنا نشوفوا مثال موالي شابو دولار. هنا زدنا الدولار. دابا هنا اتونسيون في لي شين هادو الاولانيين هادو اللي ما فيهمش الدولار، كان ممكن نزيد اي حاجه من بعدها لا ويقول لك صحيح، باسكو كيهتم غير بالبدايه. دابا فاش غندير شابو ونحط دولار هنا، كيهتم بالبدايه والنهايه يعني الموديل. دونك خصو يبدا ب اش او ياك، وعندي هنا ما كاينش ولكن اوروزمون كو داير ايطوال. هاد النجمه يعني يقدر ما يديرش هذه حالة خاصة ديال هلا، وحالة خاصة دابا ديال اش او من بعد غيجي ال ال او. اسكو سي اوكي هنا؟ اسكو سي اوكي؟ دونك نديرو هذا المثال هنا، قلنا اش او ايطوال ال ال او دولار. كاين لا شين كي كوريكت دار اش خصو يديرها اوبليجي، خصها تبدا ب اش او على الاقل مره، ما يديرش يدير ال، ولكن ممكن يزيد بيسكو كاينه نجمه هنا يقدر يدير هذه حتى هي صحيحه. va donner que cette chaîne est valide. هي لا شين اي فاليد، هي لحقاش درنا اون بليز، ولكن نتيجه ان اطوال دابا ما محدداش شكون قبل، راه محدد راه غير اللي سابقها الحرف الموالي. ولكن اتونسيون الا درتي الاقواس هنا ولا لي كروشي، درنا مثلا الاقواس سافو دير او مع تقدر تعاود، يعني نقدر خصني نمشي باش كي هذه غتكون نون فاليد ماشي كوريسبون. اللي كوريسبون ليها شنو هي انك تقول او بغيتي تزيد خاصك دير او ثاني، او يمشي بهذا الشكل، يعني كتعود على هذوك كاملين. اوكي لاشين اي فاليد. بيان سور الا كاينه نجمه، من تشوف نجمه يعني عندك ما تقدر ما ديرهاش كاع، بحال دابا هذه صحيحه اش ليرو هي لي فاليد. نرجعوا للمثال ديالنا، حيدوا هاد الاقواس. دابا اطوال غتطبق جوست على لاشين بحال هاد اش لا ما فيها لا او لا اللي نون فاليد. دونك الا زدنا حرف او غتكون فاليد. علاش هادي فاليد؟ قلنا بقاش عندك الامكانيه انك تخلي واحد يعني ما تذكروش، ولكن الا درتي بلس خاصك تذكر او موان مره واحده، واللي ما كاينش هنا. اي بيان سور سيت شين الي نون فاليد. دونك باش نصح هنا خصني نزيد هذا المينيموم اي فاليد. اي بيان سور غنقدر نزيد باسكو كاينه بليزيور. شحال ما درتي غتكون ان شين فالابل. باردون. اسكو سي اوكي؟ دونك كنا في هذا المثال هذا. دونك بالنسبه لكم شنو غديروا هادو في دي فاريابل ار او جي اكس بي بحال هذا. ار جي اكس بي تحط الموديل هنا بار ديفو دير ديما جلوبال بور لانستون. vous mettez la chaîne de caractères اللي هي شنو هي هنا؟ هي هادي، هي هلا ودائما هي هادي.
غير الموديل كل مره تبدل وتشوف واش يقول لك فاليد ولا نون فاليد. بيان سور هنايا اكتفينا هنا في لافيشاج غير بترو فوس، لكن هنا اتونسيون هذاك الشيء اللي كترجع لا فونكسيون تيست، يعني لا ار جي بوان تيست تيستينا عليه واش ترو ولا فوس باش نديرو واش فاليد نون فاليد. ما هنايا مختصر يعني كيدير ليكسبرسيون هنايا في هنا راه كاينه نيو ار جي اكس بي بوان تيست. هادو باختصار باش اوكي. دونك فين كنا وصلنا لهادي. نشوفوا المثال الموالي اش او ما بين قوسين كاينه هاد او، هذا الرمز او ال او هذه معناتها ال او ولكن حداهم نجمه مع الدولار. النجمه يعني نقدر نعاود، يعني نقدر ندير ال او ال او، يعني نبقى كل مره نعاود باسكو هاد النجمه يعني تقدر تاخذ منها ال مره جايه تاخذ او مره، يعني دونك سي ترو، هذه سي فري. مثال اخر شابو اش. دابا هنا اختلاف لي ليست هنايا ما بين لي كروشي بلوس يختار يما ال يما او يما او يما اس اون بليزيور فوا. واش ممكن وما كاينش دولار ما كيهتمش بالنهايه. واش ممكن نكونوا كلمه من هادو كلمه هلو ناخذوا في الاول او هي اش او ال ناخذوا ال مره الثانيه مره الثالثه ناخذوا ال او. اذا صحيح ممكن نكونوا كلمه. اذا هلو كوريسبون لهذا الموديل. ماتنون هذا الموديل علاش عطاني فوس نشوفوا. دونك الشابو اللي كيكون داخل لي ليست لي كروشي كتعني ما خاصهاش تكون هاد لا ليست، يعني ممنوع دير ال او اوكي. وهادشي من بعد اش. فالكونط هلو من بعدها كاينه او وكاينه ال، اذا ما كتكوريسبونديش انا لهاد بحال دابا هادي ما يعني من بعد اش ما يدير لا ال لا او لا او ان او بليزيور فوا. دونك هاد لا شين نو كوريسبون با تاع فوس. دوزيام نفس القضيه الا حيدنا هاد ال او وعوضنا ب كا ايغريك زد يقول لك اش ماشي من بعدها كا ايغريك زد ان بليزيور فوا سي بيان. دونك هاد هلا ما فيهاش الكا والايغريك وزد بعد اش ça va donner true. هنا ان اوتر اكزومبل غران اش ومن بعدو ا جوسكا زد ايطوال. دابا خدينا الالفابي كامله. بيان سور الالفابي كامله من ا لزد راه كاين الحرف او كاين الحرف ال، مي هنايا عندي المجال اكبر. بيان سور هنا تقدر دير تكون الكلمات اكثر من هاد الامثله اللي قبل. داكور. ثاني اش دونك الحرف اللي دابا هاد اش تابعنا في كاع لي موديل انه اوبليجي خصو يبدا به اش ا زد ايطوال دولار. سي لا ميم شوز غير سوف هذا خص يحضر مع البدايه. هنا خص من البدايه للنهايه يكون يستعمل هذا باسكو انا الشابو دولار ما معروفش شنو غيزيد من بعد ملي يسالي هذا هلا وشنو غيزيد من بعد. يقدر يزيد ارقام يقدر يزيد اوكي. اسكو سي اوكي. دونك l'exemple en bas de la page. انا نبارطاجي معكم لو دوكيمون ما عرفتش كيوصلكم هنا. je l'ai déjà fait je pense. هو هذا اسكو سي اوكي. بوني هذا تمشيو للاخر تخدموا لو ديرني جوست فaites ان دي تيست سامبل et bien sûr vous mettez يعطيكم لو TP. وي دونك لو TP جديد هنا et voilà. D'accord. D'accord, monsieur. صافي دونك نعول عليكم تخدموا هادشي ياك. دابا لا سويت شنو هي لا سويت. لا سويت هو نستعملوا هاد لي زيكسبرسيون ريغوليير مثلا باش نفاليديو شي ايميل. باغ اكزومبل سي ماشي بحال هاد المثال. سي vous vous rappelez بهذاك البي دي اف ديال لي دات كنت عطيتكم واحد المثال. ها هي ان اكسبرسيون ريغولير كتفيريفي شكل من الاشكال ديال لي داتا. داكوغ 09 1 و 2 فوا. من بعد كاين عندنا سلاش او تيري اما تيري و سلاش. لا دات تقدر تكون فيها تيري او سلاش. من بعد 09 1 و 2 فوا
هذا لو موا دابا غتكون غالبا لو جور لو موا ومن بعد يا اما تيري ناقص اولا سلاش في لا دات هادي او 09 4 المرات السنه. دونك كنشدو هاد ار وكنديرو بوان تيست اون فاريابل شانت كاركتير تقدر تكون لا زون دو تكست تقدر تكون هادي زون دو تكست بوان فاليو. الا عطاتنا ترو كنفهمو لا دات راها كوريكت سولون سو فورما ولا عطاتنا فوس. اوكي هنا كاين واحد البارامتر ناقص هو فيرغول جي بار ديفو تقدروا يعني ما درتيش ماشي مشكل في هاد الحال. اسكو سي اوكي يعني تقدروا حتى هذا تشوفوه في دي كوتي دي دات. المهم l'expression régulière ici ممكن نفيريفيو une zone de texte. D'accord? Ok, je vous laisse un instant de taper ça, taper donc les derniers exemples اللي عندكم في votre visual code اللي خدام التليفون خصو يكون حدا البي سي دابا. اوكي